في هذا الفيديو نتاع اليوم غادي نوريو كيفاش تسجل على منصة برو وان بيت. الخطوة الاولى كنضغطوا على s'inscrire، من بعد one click، من بعد البلد المطلوب، من بعد العملة المطلوبة ومن الأحسن الدولار ويبقى لك الاختيار، من بعد النوعية المطلوبة، من بعد كندخلوا الرمز الترويجي أو code promo promo 66 باش تستافد من العديد من الهدايا والرصيد إضافي على كل إيداع. من بعد الموافقة على الشروط وضغط على الزر الأخضر أسفل الشاشة. في هذه الشاشة طلبوا منا نضغطوا على كل صورة تتكون من السيارات، لكن هناك حالات أخرى يمكن لك تتعامل معها بنفس الطريقة. من بعد تضغط على confirmer. هنا غنكونوا كملنا طريقة التسجيل. إلا احتاجيتي ال solde أو أي مساعدة أو واجهتي أي مشكلة فاحنا رهن الإشارة ديالكم، ما عليكم غير تواصلوا معنا عبر الواتساب 06 23 35 49 03. كي داير؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى كلشي يكون مزيان. المهم الخوت، هذا واحد الشرح بسيط ديال كيفاش تستافد من البونيس ديال ملي كتفتح حساب بال code promo وبلا ما تشارجي بلا والو، كيعطيوك واحد البونيس في الاول تتلعب به، الا ما جابش الله فيه عاد ديك الساعات كتشارجي الا بغيتي تشارجي. وهاد البونيس اللي كيعطيو راه كل مرة في السيمانة كيعطيو، ولا جوج مرات في السيمانة على حساب اللعب ديالك. كون ما لعبتي في هاد الشركة كون ما تعطيوك البونيسات بزاف. هذا ما كان الخوت، ومازال البونيسات ديال النسبة من الخسارة، كل اثنين تتلقى في ال compte ديالك ال solde ديال النسبة من الخسارة. الا خسرتي شي حاجة في السيمانة كتلقى نهار اثنين تعوضوك واحد شوية، تيصيفطوا لك ال compte نيشان. فيها امتيازات بزاف هاد الشركة هادي الخوت. المهم ما نطولش عليكم، نشرح لكم كيفاش تستافد من هاد اللعيبة ديال البونيس قبل ما تشارجي. كتجي الخوت هاد الموني هي لتحت، كتكليكي في الوسط على كازينو وكتكليكي على برومو. ملي كتكليكي على برومو كتجي لهاد vérifier activer كيعطيوها لك، كتكليكي عليها وكدير هاد الرمز هذا اللي هنايا عنده علاقة بالهديه، سميتو بروما 24 كما كتشوفوها كان مكتوب اخوتي حروف كبار بروما 24. ملي كديرو كتكليكي على activer كما كتشوفوا كتبوا لي déjà عاد درتي، يعني هاد ال compte عاد درت فيها الخوت هاد الرمز هذا. نتوما ما غيعطيوكم باللي خصكم تسناو 5 دقائق، وملي تسناو 5 دقائق الخوت غتجيو لهاد bonus disponible. سمعوا الخوت، ملي كتسناو 5 دقائق كتجيو لهاد bonus disponible كتلقاو عندكم الواحد تما مكتوب، يعني راه عطاوك البونيس. كتكليكي عليه وكتكليكي على هاد jouer هذا، ملي كتكليكي على jouer كيديوك نيشان اللعبة اللي غتلعب فيها. وباش مزيانه كيعطيوك 25 دولار، الا عندك شي حد راه تجيب لنا فلوس صحيحه، 25 دولار راه تقدر تربح حتى 100 دولار للفوق الا عندك شي حد. ما عندكش حد تتسنى حتى المرة اخرى. كما كتشوفوا مكتبوا لي الخوت بلي عندك 25 دوره، يعني غتبقى تلعب هنايا 25 مرة حتى تشوف شحال غتربح. غتكليكي عليها هذه هي، وانت وزهرك عندك شي حد راه تبقى تربح، ما عندكش اتسنى حتى المرة اخرى ولا تتشارجي مرة اخرى ولا. المهم هذا هو الشرح ديال اللعبة الخوت، ما نطولش عليكم، تهلاو في راسكم. اللي بغى يشارجي يدخل عندي الواتساب، راه عرض زين في هاد الشركة هادي، 10 دراهم للدولار، كي السحب كي الايداع، تنشارجيو ب10 وتنسحبو ب10، وكاين نسبه من الخسارة نهار الاثنين كتوصلكم نسبه من الخسارة في ال compte ديالكم. هما الدورات الخوت، نشوفو شحال نصورو معاهم في هاد اللعب المجانية، وكل واحد واحد الدور. كاين واحد الصديق راه وصل 100 دولار في هاد 25 دولار المجانية، واحد الصديق ربح 75 دولار، يعني انت وزهرك. المهم تتبقى تلعب فابور. باش مزيان هاد اللعبات اللي كيعطيو فابور كل سيمانة، ماشي غير مرة في العام ولا كذا. حنا ربحنا 0.80 على 0.18، هي دابا تقريبا عندنا دولار، مازالنا 13 ال tour. ربحنا عاوتاني 0.81. باش مزيانة هاد الشركة، فيها البونيسات وفيها عروض مزيانة، يمكنلك تشارجي ب10 دراهم للدولار والسحب 10 دراهم للدولار، وفيها البونيس ديال premier dépôt، اي كمية شارجيتيها كتدوبل لك، وفيها هادي كل سيمانة كيعطيوك تلعب فيها فابور، كل سيمانة كيعطيوك تلعب في لعبة، تقدر يجيك لحد حتى في crash طيارة يمكن لك تلعب فيها 25 لعب، يعني كل واحد وكيفاش كيجي الحظ ديالو. الشركة ما كاينش المثيل ديالها، زوينة زوينة بزاف. واللي بغى يشارجي ولا شي حاجة يتواصل معنا غير في الواتساب الخوت. كما كتشوفوا حنا ربحنا. 0.72 ومازالنا 5 د اللعبات. انا تصور راس المال معاهم غير من هنايا، غير هاد اللعاب هاد، ماشي بحال الشركات الاخرين ضروري تشارجي، ضروري تشارجي. قهروا عباد الله 1xBet والبيت وينر واللين بيت، ضروري تشارجي عاد تلعب. هادي شو تتلعب فابور، حتى الا كاع ما لقيتي باش تشارجي كتعطيوك هاد ال code promo تلعب بيهم فابور. كما كتشوفوا الخوت حنا سالينا 25، هاهي الضربة الاخيرة حتى هي فيها 0.09. سالينا البونيس ديالنا، نمشيو نشوفو دابا شحال جمعنا. كما كتشوفوا الخوت مازال ما دارش ال mise à jour، شوية غيكتبوا لنا هنايا شحال جمعنا. نخرجوا ولا ندخلو نشوفو شحال جمعنا من هاد اللعب ديال 25 درهم الجاي. كما كتشوفوا الخوت الحظ ديالنا اليوم جمعنا 2.97، يعني تقريبا 3 دولار. وهادشي مدة ديما كل سيمانة كيعطيوك البرومويات بحال هكا تبقى تلعب فيهم. شركة غزالة هادي اصاحبي، هادي ماشي غير نشارجي فيها ولا هادي نلعب فيها بوجه حمار، حقاش كتعامل ماشي بحال الشركات الاخرين تخسر فيهم الزباب الفلوس وما يعطيوكش دولار فابور. والمهم الخوت انا نخلي لكم كلشي من تحت هذا الفيديو هذا، المعلومات ديالي اللي بغى يتواصل معايا ولا بغى اي شيء اي استفسار مرحبا، اللي بغى يشارجي اللي بغى يسحب، النمرة ديالي ديال الواتساب غتلقاوها من تحت هذا الفيديو هذا. تهلاو في راسكم.